تكالماي. انا معصبه. حتى انا معصبه، كلنا معصبين. اش طرا؟ انا جاية كنسولك، كنهضر معاك بشويه، انت اللي معصبه. انا قلت لك واش علاش دخلتي ها هو هنا؟ علي كيهضر معايا بشوية كنهضر بالجهد. انا في دابا. انت تتولي calme واجي نهضروا. تعصبتي من شكون؟ شكون عصبك؟ شحال من مرة قلتها وكنعاود نقولها وغنبقى كنقولها، هادو راه ما كنعرفهمش. هذا البرنامج هذا ديال قسم ونصيب ولا ما عرفتش سميتو، المرة الجاية عافاكم، هذا طالب مني، الكادر شادني دابا وكنبان هو هذاك. المرة الجاية ما تبقاوش عافاكم تذكروا الجنسيات، راه طلعتوا لي في راسي. انا خويا ما كيشرفنيش اخويا نكون مع هادو في بلاد وحده. سير صاحبي، سير دفعوهم لجيبوتي ولا السودان ولا شي دولة اخرى، سير ودي كيما شوهتونا، الله يهديكم وصافي، انا راه ما ندعيش عليكم. السلام عليكم ديالو بنات، معكم سمسم، نتمنى تكونوا كلكم بخير نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد من جديد. بطبيعة الحال غنحاولوا نتفرجوا في فيديوهات ونحاولوا كانت شي حاجة كتضحك نضحكوا، كان شي حاجة ما نناقشوا، كان شي حاجة ما ننتقدوا بطبيعة الحال. ولكن قبل، شكرا بزاف على التفاعل ديالكم سواء في هذا الفيديو هذا سواء في فيديوهات فايتين. شكرا بزاف على les commentaires ديالكم محفزه واللي ديما كتخليني انني نوض نصور، واخا بعض المرات كتكون شي حالات اللي كتكون عكزان ولا كتكون طالع عليك الدم ولا شي حاجة بحال هكا، فشكرا بزاف من القلب. بغيت نوجه واحد التحية للناس ديال الجالية اللي كيتفرجوا فيا، كيفرحوا على les commentaires ديالكم. فاش شي واحد كيجي كيقول لي وسط stress ديال النهار كامل وكنتفرج فيديو ديالك ربما كتسرقي ديك الابتسامة، ça fait vraiment plaisir وهذا الشيء كيعجبني. والله يسهل عليكم فاش ما تمنيتو ان شاء الله، ودخلوا لبلادكم عاوتاني في الصيف وتلاقاو بحبابكم وعائلتكم. هاد الساعة احنا مونسينكم. والدراري الصغار اللي كيتفرجوا فيا وكيقراو، شحال من واحد كنلقاه كيقول لي لا راه كنحبس القراية كنتفرج فيك. انا راه نهار الامتحان راه ما غاديش تلقاني، راه ما غندوبليكش. فاش تبقى تشوف ديك الورقة ديك الساعة وتلقى جدار ما غاديش نكون، والله ما غنكون. so ديها في قرايتك والله يسهل عليك ان شاء الله حتى تسالي ودخل تفرج. تابوني كنتي مازال abonné، ما بقى لنا والو 15 K. خلي شي like، نحاولوا ما امكن نوصل 800 like، ماشي شي حاجة اللي صعيبة عليك. الانستغرام ديالي تلقاه في ال description اللي بالك دابا، تما كنلوح ستوريات ولا ريلات ولا اللي بغيتي ندوي مرحبا. هذا ما كنطولش عليكم بزاف، نبداو. اسمعني غادي نقول لك homie، صراحة مدير من الماضي nigga، الساطة ديالك تيمحى nigga، خدم وجيب ال money بيكا كامي غادي تيقو باللي انت اللي مقود nigga. فاش كيقول لي صحاباتك غلاضين، فيديو كتشم فيه ريحه اللحسه وشي 400 كيلو ديال بنادم، اي وحده كتشكى انها رقيقه وبدا كيدخل لها في راسها ال vice ديال اللحسه، ها كي غتولي ان شاء الله لا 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 هكا غتولي، وغتولي كدابزي باش انك ترقاقي. داكشي علاش الانسان يكون راضي بالواقع، يتصالح مع ذاته، هذه هي اهم حاجة. يوم الفل ما من غير غير ونجوم. يخلي لي الغيرة، الزوج لا دير ليها غار، ما زوج ما والو، هو راه ما شافش دوك البلايص كلهم اللي باينين، بانت لي غير ديك اللعيبة اللي هبطات. عموما كل واحد كيحدد المعايير ديالو، كاين اللي كيغير عليها حتى من الصوت ديالها كيقول لها ما ترفعيش، وكاين اللي كيتمشى هو وياها في الزنقة وكيشوف ليه فيها بنادم وعادي، open mind. يسهل عليكم، كيبقاو اختيارات شخصية وكل واحد كيشوف اللي مسلكو، والا كنتي انت ترضى انا ما نرضاش. انتم عزاز وحق انتم عزاز وغاديين، راه احترام متبادل. انتم الانسان هو يضرب التحية ما كيعرفش الوقت كتجيب. خاص تعرفوا الاخوان ان ربي سبحانه وتعالى خلق من الشبه 40، الناس راه كيتشابهوا، الملك على راسي وعيني، تحياتي لسيدنا. اصلا من الفوق شرف ليك انك تكون كتشبه سيدنا مالك. الانسان مؤخرا اللي يعرف شنو كيقول ولا غادي يفتقد دارهم. دابا مثلا مشيت للحبس الفيديوهات تما صافي راني ساكت. كيفاش كنبان طويلة وانا اصلا قصيرة؟ موضوع سهل وبسيط، هي زاوية التصوير ياك. السلام عليكم، هي انا، هذه انا، هذه مترو 55. نعم خصنا نبدلو الزاوية. دابا وليت كنبان طويلة وميمي حتى هي كتبان طويلة، من غير انني نزيد نوقف في صباع رجليا كيما نتوما. واش متاكدة باغا تورينا زاوية التصوير ولا باغا تورينا حاجة اخرى؟ راه تلعبيها على كل شيء، تجي حتى لقدام السبع غنقشعك غنقشعك. وزيدون حتى في الفيديو الثاني ما بنتيش طويلة، لان حداكم الباب اختي، والباب معروف الطول ديالو 2 مترو حتى المترو 90، وانتي يلاه فايته البواني وبغيتي دير لنا الخدع البصرية وجايبه لنا بنت صغيرة باش تباني حداها طويلة، لان ديك البنت كتعتبر الجسم المرجعي. عافاكم يمكن لكم تعيطوا ليا المحقق سمسم، اي استشارات 06 08 25 32، جوج الارقام الاخرانيين كملهم من عندك. فقت الصباح ولكن حسيت شي حاجة ماشي هي هذيك، وانا ريت شهيت tapas. Donc تهزيت من الفراش، خديت فاليستي وبديت كنصوب فيها، خشيت فاليزا في فاليزا وكملت بال workout clothes باش نحرقوا دوك ال tapas. من بعد لبست حوايجي وجدت راسي باش نمشي للكوزينه ونوجد واحد القهوة زويونه اللي شربت في la terrasse على خاطري باش ندوز واحد النهار زويون. المهم خرجت من الدار، وصلت المطار، درت check-in ومشيت نرتاح شي شوية. دابا ما بقى لينا نتسناو في الطيارة. المهم جا الوقت نطلع في الطياره، جلست على خاطري تهزينا، وملي وصلنا على خير خديت فاليستي وشديت الطريق لمدينة برشلونه. تمشيت في الرامبلا كاتالونيا وجلست في احسن restaurant ديال ال tapas. باش اخيرا ناكل دوك ال tapas اللي تشهيت من هاد الصباح، وانتم راه الركته ديال شوف الناس الاغنياء كيفاش كيقيسوا الغنى ديالهم. كتجي وحده كتشد 3000 درهم في الشهر وكتبقى تصور طاكوس وكتلوحو في story. الا ما وصلتيش للمستوى تشهى الماكلة في المغرب وتكملها في الطاليان، ما تدويش لي على الغنى، ما تدويش ليها. انت عندك الحق تقول الغنى غنى الروح وغنى القلب، ما تدويش على الفلوس. ملي كتلقى كيشد 80,000 ريال في الشهر كيقول لك ودي بنادم نشريوه، اش غتشري؟ اسكت ارتاح شي شويه. انا بحال الحمار شفتو هاز الباليزه صاحبي باش يمشي شي مدينة اخرى. فقصني اخويا فقصني. يبقى يقول لي شي واحد كتاكلي اللحسه غادي نبلوكي. دابا واش انا كناكل لحسه؟ دابا واش انا كناكل في اللحسه؟ واش هادي لحسة؟ ها غير راحت البال والبيرلي والزنجلان والحلبه. والله البنات ما كناكل شي لحسه. كتعيفوا والله الا كتعيفوا، ما عرفتش فين بغيتو توصلوا بهذا الشيء. انا ما كان الصراحة كنشد الدوله، شي واحد من الدولة كيتفرج ما تعرف المغرب راه صغير. عافاكم شي واحد الا بغات تبيع هادشي ديال اللحسه ديروا شي رخصه تحليله، لا بدا خصها تمشي ل labo يخرج produit باين المكونات ديالو، وما يمكنش بنادم كتكون فيه 50 كيلو في الشهر كتلقى فيه 85. سمحوا لي عاوتاني هادشي بزاف على المكملات الغذائيه، وسبحان الله العظيم كتغلظوا من كاع القنات. ماشي مثلا كتفيني les hanches والكرش كتمشي الكرش كتولي بحال les hanches، الا شتيها من بعيد كتولي بحال طاكوس. كيقول لك باش المراة احسن من الراجل. واش الراجل يقدر يلبس talon يبقى يتمشى به ويصبر على العذاب ديال ال talon؟ انا ما مجربش ال talon، ولكن هادشي اللي كيعاودوا ما تبقاش تشوف فيه دوك الشوفات، راه غنخسر انا وياك شي خسارة خايبة. ولكن تخيل معايا تمارا اللي في ال talon كتمشى وانت معوق، في اي لحظة يقدر ال cheville ديالك انها تدور تهرس، ولكن لا، من اجل المظهر كتضحي الانسة كعب غزال. باش تعرف لك انت راجل انت راه في نعمه شاملة، تلبس بلغه ولا صنداله وكتخرج. خطوبه بعد حب دام 53 سنة. واخا سيدي خطوبه وحنا هادشي ديال الحب كنقدروه ان شاء الله، غيتخطبوا غيتزوجوا. الاولاد غتكومونديوهم في Glovo ولا اش غادي ديروا ما فهمتش. الا كنتي قاري شي شوية العلوم الطبيعية غتعرف بانه كاين سن الياس اللي تقريبا كيتقدر في 45 فما فوق بالنسبة للمراة، اللي المراة ما كتقدش انها باقي تولد. ولكن اسمح لي الحب كيغلب كلشي، ربما ظروف خلاتهم انهم ما يتزوجوش. ولاي وحده واي واحد فقد الامل تشبت بالامل، فما دام هناك امل فسنحياه. واحد النهار تنتي نفرحوا بك انا وانت نهار الحد. يا دنيا والله ويا سهرنا احنا اللي نضحكوا نحسوا ببنادم كل ظروف ويا ربي. اختي الا كنتي انت هادشي كديري نهار الحد باش تمشي خدامه اثنين ولا غادي تقراي اثنين، فسمحي لي اختي راه صايت لك البرد في مخك. الله سبحانه وتعالى كيسهل عليك الحياة وانت كتشدها كتقول لا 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 انا ما مسلكنيش هادشي خاص نصعبها على راسي. سير قدي الظفار والشفار والشعر والعينين ونفخي الفم وصغري النيف. دابا انت الا كنتي غادا للخدمة مع 7 خاص تفيقي من 5 وتبداي في les travaux خدامه مع راسك. الله يسهل عليك. الناس اللي فاهمين الحياة سوا دراري سوا بنات كيفيق كيغسل وجهو كيتوضا كيصلي كيفطر في الطيارة ديالو وكيمشي يخدم ولا يمشي يقرا. الناس الاذكياء. الكلاب اللي حاضيني كيفاش كنغربلهم، حركت الغربال غربال قال صعيب يبقى يكذب عليك راسك. دابا نقدر نحلف اكاد اقسم انه الله لا شي واحد ما مسوق لك، انت كيكذب عليك راسك. انا الصراحة ما عمري شفت رونالدو مثلا ولا ميسي ولا ويل سميث ولا توم كروز ولا اي واحد في هادو المشاهير خارج وكيقول عندي الاعداء وعندي المحساده والبارح خسرت 5 المليار ديال الاورو ضربتني العين. علاش العين كتشد غير في العرب؟ ولكن الانسان ماشي مشكل يصبر راسو مرة مرة يقول العين. كاين شي message هنا ولكن ما فهمتوش. مؤخرا ولا عندي واحد التاخر في هادشي ديال الاستيعاب، داكشي قدرات عقلية ديال الله سبحانه وتعالى. دابا هادو راه كتكون عندهم شي فكرة في راسهم كيبغيو يديروها، ولكن بحال قلتي كتخونهم الطبيعة. الله رزقنا حسن الخاتمة وصافي. تلقاو international كندير بحال هاد الفيديوهات ما تعرف. لا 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 الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك بابا، الله يرضي عليك كبير. انا اموت وشده ال cringe. ما عرفتش حشمت بلاصتهم والضايل. انا غنشري عاوتاني شي شوية الصداع، انتم عارفيني فمي كياكلني وسمحوا لي. تخيل دابا هذا اللي غيتزوج بهاد ختنا هذه، مع احتراماتي لها وتحياتي لها وكنقدرها الا كانت كتفرج في هذا الفيديو هذا. تخيل شي واحد يتزوج بها وهذا الفيديو باقي كيدور في السوشيال ميديا، واش هذا الشيء كترضاه انت انك مرتك تشوفها في هذا الفيديو بحال هكا وتكون مسركل بحال هكا كتسركل في التليفون ويبان لك هذا الفيديو؟ بالله عليك كيفاش غتحس؟ داكشي علاش زواج السوشيال ميديا زواج فاشل. انا غير الا مشيت تتزوج راه كاع ما نقولها لكم، الانسان هو اللي يستر راسو. ما بغيتش نتزوج حتى لدابا، عاد قررت هذا العام. قررتي؟ الله يعطيك انت قرار اخذتي درتي، سيري دخلي سوق جنابك. الوقت ودخلي انت. ما كتشوفيش الامثله، النماذج الحية. انا بغيت تغسلي له رجلو وانا قولي لي هربي، انا باغا نغسل رجلي. وهكا وليدي هربي، خاف ناخذ لها من ماغيها. لا لا اختي، واخا. مع الصراحة علاش هاد القاعدة كاينه في المزوجين؟ ما عرفتوش بالعاني كيديروا هاد الشيء هذا وكيكذبوا علينا وكيديروا التضليل للراي العام، ولا بصح هادشي اللي كيقولوا حقيقي. وقت ما دويتي مع شي واحد كتقول له ودي راه انا واحد الانسان محافظ على راسي وداير نقي وبغيت نتزوج، وان شاء الله كنفكر الا جات اي فرصة من دابا لقدام وكنت قاد ماديا غادي نتزوج. يقول لك لا، شنو غدير بالزواج؟ عيش حياتك. واش الزواج فيه الموت؟ واش فاش كتكون مزوج كدير لك مرتك les menottes؟ ما فهمتش كيفاش عيش حياتك، كيفاش كون حر. سوا الزواج زوين وكيكذبوا لنا، ولا الزواج بصح خايب وبغاو لنا الخير. واخا تكوني انت مقهوره لداخل ما تبينيش، واخا تكوني محكوكه بيني العكس، بيني له بعدا هو العكس. تلقي ستاتيات زينين، ناشطه، ضاحكه، خارجه مع صحاباتك، فرحانه، ديري لي خرجي يا لاله قهوة مالنا، ديري لي ستوريات كتغني، ديري تلقي زينك في ستوريات. ديك الساعة غادي يندم على ما فقد. واحد سميتو واحد الدراسة اثبتها العلماء، قال لك الرجل بعد الفراق كيشوف البنت اللي كان معاها اجمل اجمل. الا درتي هادشي اللي قلت لك، ماشي غير تمشي تشوفي. واحد الدراسة اثبتها العلماء، المصدر دخلنا عليك بالله. سمعيني سمعيني هذيك الفعه، سمعيني غادي تسمعيني، حيت انا اللي كنحكم، انا اللي كنبغي ندوي وقت ما كنبغي ندوي. وداك بوسكا راه الزواج دار باش جوج ديال الناس يتفاهموا ويتوالموا على البر والتقوى ويديروا شي وليدات ويربيوهم. هادو كيصحاب لهم لي الزواج دار راه combat، غادي يجي واحد من هنا وغادي يجي واحد من هنا وصراع شكون فيهم اللي غيغلب هو اللي غيحكم. هذه راه كاينه في الغابه، هذه راه ما كايناش عند بنادم. وسمحي لي زعما الا كنتي انت كيصحاب لك بلي حنا ما باقيش نتناقش معاك. والمغرب هو البلد الوحيد اللي شفتو انا في حياتي، حيت بطبيعة الحال هو اللي عايش فيه، كتلقى جوج كانوا هو هذاك كيتباغاو، كيوصلوا واحد الوقيته كيتفرقوا كيوليو اعداء. ما تفهمنيش انت وشي واحد ربي سبحانه وتعالى خلق وفرق وعطى لكل واحد رزق، صافي خليني نمشي وخليك تمشي. واش لا بدا نتفارشوا انا وياك؟ وتخيلي راسك دابا انت طبقتي هادشي ديالها، طلقتي زينك وخرجتي وكذا وهادي، وتجيك ديك لحظة ادراك ان هادشي ما كديروش باش انت تكون فرحان، كديرو باش تفقص شي واحد. هذا راه الدل، هذا ماذا معلم. ماما ما تعرفي الطيب الى شقاي، علاش هيديك هذا الراجل؟ على زينك. كيقول المثل الزين كيحشم على زينو والخايب كمل من عندك. وكيقول المثل العربي ذو العقل يشقى في النعيم بعقله واخو الجهالة في الشقاوة ينعام. واحد جده كتقول بدا فاش كيضحك عليه البراني كيعيق، ولكن فاش كيضحك عليه راسو ما كيعيقش. وكنظن بلا ما نشرح بزاف من الهضرة ديالي فهمتي اش بغيت نقول. وغا ماشي الجمال علاش كيتزوجوا الناس، من بين المعايير المهمة الجمال، ولكن اهم حاجة هذاك فلان واش كيهتم بك، واش كيديها فيك، واش كيخاف عليك، واش كيكون مرتاح معاك، واش انت كتكون مرتاح معاه. انا خوتي شهمتوني وتقهمت، قتلوني هاد الفيديوهات، سالوا معايا. الدجاج في الفران ديال الصنع. سؤال، الدجاج في الفران صناك ضحكتونا دايزه، ولكن اختنا اللي كدير هاد اللعيبة هادي في هاد البرة، وهاد اللعيبة معروف كدير في les boîtes خصوصا ديال البرة، نسيت السمية ديالها. اختي الزيفلاش، الزيفلاش وانت كدوري موريانا قاعك، لماذا؟ واش نتوما الدين كتشدوا غير من القشور؟ صافي اختي الله يسهل عليك. واخا تكالماي. انا معصبة. حتى انا معصبة، كلنا معصبين. انا جاية كنسولك كنهضر معاك بشوية، انت اللي معصبة. انا قلت لك واش علاش دخلتي هنا؟ ها هو عليك يهضر معايا بشوية كنهضر بالجهد. انا في دابا انت تتولي calme واجي نهضروا. تعصبتي من شكون عصبك؟ شحال من مرة قلتها وكنعاود نقولها وغنبقى كنقولها، هادو راه ما كنعرفهمش. هذا البرنامج هذا ديال قسم ونصيب ولا ما عرفتش سميتو، المرة الجاية عافاكم هذا طالب مني الكادر شادني دابا وكنبان هو هذاك. المرة الجاية ما تبقاوش عافاكم تذكروا الجنسيات، راه طلعتوا لي في راسي. انا خويا ما كيشرفنيش اخويا نكون مع هادو في بلاد وحده. سير صاحبي سيروا دفعوهم لجيبوتي ولا السودان ولا شي دولة اخرى، سيروا ودي كيما شوهتونا الله يهديكم وصافي، انا راه ما ندعيش عليكم. اخواني اخواتي هادشي كان عندي في هاد الفيديو هذا، شكرا بزاف انتم اللي تحت تفرجتي الفيديو حتى البلاصة هادي. نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي يكون ديال memes وديال شي لعيبة اخرى. abonner الا كنتي مازال abonné، حاولوا ما امكنش 15 K، خلي شي like، الهدف هو 800 like في هاد الفيديو، ماشي شي حاجة الصراحة اللي صعيبة. هذا ما كان ما طولش عليكم بزاف، تهلاو. Gucci shoes صاحبي move يلا دوز يا. بقيتي غير كنشوف.